خالد 57 57 هذه في 57 هذه l'école des cadres. تاع لا بروميير école des cadres تاع الرايدر. جيش تحرير. جيش تحرير. هذه المدرسة الأولى الضباط ولا الإطارات تاع جيش تحرير. ايوا مصطفى بن داود. أنا جيت في 4 سبتمبر 1930 مغنية. قرينا غير هذا كيسمو شي قسنطينة معهد عبد الحميد بن عزيز. ومن بعد عملنا كيسمو مشينا وليت المغنية. كنت تاجر عندنا كيسمو عندنا الحرفة تاعنا تجرى هواية وكل شيء وهذاك. من بعد هذاك صرا شي اللي صرا وهذيك قبلنا جات حل الوقت كنا نلعبوا الكورة وكل شيء وهذا. ومع خاي عبد الكريم الله يرحمه كان يسيف علينا باش نلعبوا الكرة وقت ما جا هذا. خاطر باش هما ملي يكونوا ديبلاسمون باش يكونوا ما يكونوش معروفين. وحنا ما كناش عاد كنا في الامثال دي وعاود كل شيء بصح ما كناش هذا. كنا نعملوا لي ريونيون حنا كيسمو الجروب نتاعنا كنا نعملوهم سريين ما كناش نعرفوا شكون هذا واش هذا واش هذا. واحد الخطره انا كايدو كنت في السينما مع هذا خرجنا في الليل 11 تاع الليل. ملي خرجنا هذيك 11 تاع الليل جا خويا عبد الكريم مع واحد قال لي الله يخليك هايك اللوطو تما قدام في البولفار تما في المغنية. ايوا شوف روح عند دار تاع حسين قاديري على 5 عند كايدو 5 كيلومتر على طريق بورسي. كنا عاد نعيطوا له بورسي ماشي بنوصل في المهيدي. هذه رحت تما وهذا شوفهم. ايوا كان معايا واحد والله لقينا زبير بزاف تجي معايا قال لي ايا فات اللوطو انا ما عندي ني بيرمي ني والو هذا كنا نصوب هكذاك. فات اللوطو ايوا هذيك هي وصلت لدار حسين قاديري وبقيت نصولي ونعمل الضوء وهذا باش زعما تخرجوا. جاو يجري واحد بن سالم عيطوا له واقيلا يعرف هذا اش لو انا قالوا لي ما قال لي سما انا ما عارفش زعما هذيك واش كاين. ايوا حتى قال لي اصبر شويه لقنا توصل واحد لاكا. ايوا هذيك هي جات 11 ونص 12 غير 4 12 هذيك تا خرج واحد جابو ركب مورايا مشينا ولنا. كانت هذيك كيسمو قال لي عندها جديد هذا اللي كلمني قبل لاكا في لو بون هذيك تما. قال لي عندها تجي الماشينه خاطر الماشينه تقلع 12 ونص وجده توصل الوحده تاع الليل باش هنا كانت توصل 6 ونص هذيك. ايوا ملي جينا هذا قدام البوم تما قال لي غير خليني هنا. علاش انا نحكي لكم هذه تعرفوا علاش.
ايوا صح حطيته تما مشينا هذا عيطوا له حطيت اللوطو تاعو وهذا علاش هذيك اللوطو كانت محظيه وخويا يعسوا عليه شافوه خويا هذا واللوطو راه هناك من بعد ما شافوش اللوطو هذيك هي اللي فات اللي فات لا مشينا للجيش وهذا عاودنا كسبوا مثلا هذا غير هذه شكون هو اللي على خاطر خويا عبد الكريم هكذا تقال لي عامين من بعد تقال لي تعرف شكون هذاك اللي وصل له قال لي العربي بن مهيدي الله يرحمه. علاش راني نقول لك علاش هذيك في الصيف كنت واقيلا جويي ولا اوت 54 كانت عادة الثورة كانت عادة ما بداتش. ايوا صح هذيك هي مشينا وهذا بقينا نخدمو بقينا هذيك اسمو ايوا حتى جا الوقت اللي باش واحد الخطرة كيسمو قاعد هكذا نستنى واحد قدام الكوميسارية وواحد بريغادي شاب خرج من الدار قال واش الكلام هذا هذا يستنى هذا واحد راه هنا قال عرفتني الكوميسارية كانت 30 متر وين يسكن هذا دخلني كانت 7 هذيك 6 ونص 7 سيتي لا رولاف تاع دخلني بلا هذا اضرب ورماولي الماء وخلاوني هكذاك الماء في السيلو هذاك. ايوا صح جا هذا حتى جا وكيشمو ثم لي زالجيريان هذا شافوا لوفيسي دو بوليس وخرجوني كانت الساعة هذيك 9 ونص. ايوا مشي هذا حتى هذاك اللي صاحبي قال لي انا عايز نستناك قلت له ها وصل مشى قالها لخويا عبد الكريم وهذا ايوا تم عملوا لي على غدوه عملوا لي سيرتيفيكا ميديكال باللي مضروب واحد هذا هو ضربوه ما قالوش لا بوليس كان ميدسان يعيطوا له الهودي نسيتو اسمه ايوا حتى ايا دار لي سيرتيفيكا ميديكال لا بوليس سمعت تم انا دخلوني لا كلينيك كان عاده كيحل واحد انا لا كلينيك تما كلينيك مغنيه دخلني الور بقيت تما واحد 2 جور دروك شوف كيفاش باش لا بوليس تنقذني باش تقول لهم باللي ما ضربناه ما والو وهو كان هنا عندنا هو هذا هذيك هي كان خويا ضرب لوحدين هنا كان كيسمو كونسيي جينيرال كانت عندها سيتي لا بيغامين كانت كونسيي جينيرال هذيك هي جا هذا تما وبقى هذا بهدلهم هذيك من تما هذا حتى قالوا يفوك عيطوا هذاك لوفيسي هذاك الفيغادي يمشي يضرب السماح للشيباني تاعو ويبوس له راسو باش عاد نسمحوا له. هذه في الثوره بدات هذيك هي ايوا مشى لي اسرائيل ايوا مشى هذا كنا مناضلين وكل شيء وهذا بدات كيسمو جات هذا وقتها نمشي هذا ملي قبضوا خويا قبضوه عذبوه وكل شيء وهرب هرب كيسمو احنا كنا نفتشوا عليه هنا ونفتشوا عليه بارتو غير يشوفوا واحد مات يقول لك ها هذاك روح شوفوا باش يشوفوا زعما واحد تاع الخطره ماردي
هذاك الصوقع كان تجاو هذا واحد الشيباني الله يرحمه ويرعش هذا صيفطوا ليه بوت بابي عطاوه لكيتمو باش يقولوا ليه ها هذا خوك راه في وجده صاير هرب كان هكذا يدو وهكذا كان خاطر كان البوط غير معلق كيتمو. ايوا صح هذيك هي فات هذيك لا سومان هي سامدي لو سامدي خاطر ديمونش لا بولونجي ما تخدمش. لو سامدي هي جاو قال لك هي بريبار خاطر كون تزيد لو سامدي لو ديمونش لاندي راك بوت في بلاصه خاك في هذيك هي مع الحمار مع كل شيء وهذا. ايوا عملوا لو كيفو افلان تما تاع مونيا الى تو بريباري كان عندهم رونسينمون وهذا سيتي بار يادي مرسلي الله يرحمه يادي مرسلي هذا سيتي ان كوزان. هي قال لك بريبارتوا باش هكذاك غير هذا روح لاكار وهذا. ايوا لو ديمونش ماتان قبضتها البيسكليت تما كريتها تاع واحد تما. ايوا مشيت هذا باش نشوف زعما هذا الاخر مرسلي هذا وكل شيء يلعبوا في قهوه يلعبوا الرامي زعما كل شيء راهم بريباري راهم يلعبوا الرامي. جا هذا في القهوه مع اليهود مع كل شيء يلعبوا تما الرامي وهذا. هذيك الصبحيه حتى خاطر عند 12 هكذاك تجي الماشينه. هيا انا مشيت ل 11 ولا شفت من تما وكل شيء. هيا بدل البيسكليت ومشيت جا في كرون ديتور ومشيت لاكار نجبر واحد تما واحد جا من لاكار من لوط كوتي يلا لي مارشونديز هذيك تما. هيا تما وصلت. ايوا مع هذا قلت له الاخ اللي كان نعرفو قلت له لا بوليس راهم هنا. قال لي واه راهم تما. قلت له شوف هاي البيسكليت ديها لان هذا مي جا التران مشيت مرو طلعت وهذا غير طلعت جا مرسلي يعني عطاني التيكي دو بيت تاع التران. ايوا مشات كان عاد كيسمو زول بغال كان يرى فيها نارين ولا بوليس وكل شيء كانت عاده في وجده. لا بوليس الجزائريه لا بوليس ماروكان سيتي كيسمو عاده في وجده لاكار تاع وجده. ايوا اريفي على لاكار تاع وجده اريفي على لاكار تاع وجده هي عطاوني le billet de ta sortie. والافادة تما تضرب الافادة تما. هيا من تما هذيك هي بقينا وجدة وهذا مع خاي كنت خاطر كنت هذا لا جوندارمري فرونسيز في وجدة 56 جوية 56 كنت هذا لا جوندارمري في وجدة. كنا نعبوا وهذا لوبيتال وهذا. ايوا مي كيسمو جات موا دو قيل موا دو سبتمبر ولا هي قال لك يمشيو مشينا لفاس من بعد فاس لطنجة. مي وصلنا لطنجة ايوا قلت له انا مشيت لكازا. مشيت عند كازا كعيتو ان كوزان كان كيسمو كان سورفيون جينيرال في الليسي ما نعرف نسيت هذاك الليسي تاع كازا. هو كان سورفيون جينيرال و سيتي لي فاكونس. ايوا بعد هذا من تما هذا ايوا حتى هو كالكو طون ابري il a été appelé par l'état-major مع بومدين الله يرحمه. ايا من تما الور لقينا تما هذاك مع الكيمو
مشى كعيطوا له. كان واحد ريسبونسابل في لي بي تي تي مع الجيريان يدخل كل شيء لي الجيريان. وشكون اللي كان قابض لابوست برينسيبال تاع كازا؟ لي الجيريان. والاخرين لي ماروكان سيتي دي مانوتونسيون. لي كورس كوم انسبكتور كوم ريسيفور وهذا، والاخرين والو. ايوا بافوت هذيك كيسمو مع كولتنا في كازابلانكا هذيك قريب معاه. هذيك عملنا لها كيسمو هذيك تاع بملا هذيك اللي ريدوهم اون مونستر تاع بملا هذيك. ايوا فات اللي فات وهذاك حتى جات لو 17 اوت. كنا في الجامعة، كنا في كل شيء في لي اورغانيزاسيون، كنا في افران، كنا في هذيك هي اللي هذيك اللي تبان. هذه ليكيب تاع مغنية اس اس بي ام، فيها بن بنا، فيها بن داود عبد الكريم، صديق الدور، فيها حسين بوزنطية كان جول، الرحال خالد، بن عويدة، هذا عبد المجيد خالد بن داود عبد المجيد، روجا زودي وقيلة عامل لي روجا زودي كاين هذا. هذه ليكيب تاع اس اس بي ام، هادو فيها كل شيء ديال هذه وقت ليكيب تاعنا تاع اس اس بي ام كانوا فيها غير صغار 20 عام. كان هذيك غير صغار كل شيء لخاطر هادو بداو كنا نلعبوا قبل هذا بلا ريزيرف، كنا حنا صحابينا اسمو، وهادوك سيتي ليكيب بروميير. حنا كنا نلعبوا غير هذا. من بعد 18 سنه كل شيء مشاو ليكيب. ليكيب هذه كان فيها مصطفى بن داود، مهياوي محمد، خالد الرحال، طالب بن دياب، حمو بريزيدون، حمو بن رحال بريزيدون، دخيلي ميلود، عندك بن داود عبد الكريم، بن عودة الحبيب، شيباني بن حمد سعيد، وبن حمد عبد المجيد قول. وهذا الرحمن كان هما هادو من بعد. هذه كل شيء هذه قبل الثورة، خاطر من بعد الثورة كل شيء مشى. هذه كنا نلعبوا هذيك خالد هذا خالد و بن عود
هي الحبيب هذاك اللي قاعد حبيب، وانا مصطفى بن داود هنا قدامه، وبرا خالد. هادو هما اللي، والاخرين هادو كانوا صغار، كانوا هذا كوميتي تاع كوميتي. هذه تاع ليكيب كلشي كنا باش نلعبو، خصنا بالسيف نلعبو باش هكذاك ما يفيقوش، باش يكونوا ريسبونسابل تاع الفنان تما، باش ما يفيقوش بهم، باش ملي يجيو لهنا الوهران وكلشي كنا نلعبو حتى قدام الصعادم وكلشي، ملي نمشيو ديبلاسمون باش لا بوليس وهذا راهم يلعبوا الكرة وهما يمشيو بور لي كونتاكت كلشي زعما تو لي، خاطر هذيك ليكيب سيتي تاع الناسيوناليست، ماشي خاطر كانوا عملوا وقت ملي جات كيسمو عملوا اون ايكيب تاع لا بوليس باش زعما ضد ليكيب تاعنا في اللغة هذيك. وهذيك ما عنديش الصورة تاعهم، هذيك هي بقات هذيك من بعد لايتي ديزولتي، هذيك هذا من بعد هذا الدار البيضاء هذه 56 57 هذاك شوف هذا ميجينا تما. كان فيها كايتو كان فيها حميدو الله يذكره بخير، هذا اللي حميدو راديولوج اللي كان راديولوج هنا، هو اللي كان تما، كان شريف بالقاسم في 56 57 كان شريف بالقاسم، كانوا كان شقرون عمر، هذا كان هو كان يونيفرسيتير تاع ميديسيان، هذا عمل ان ديسكور 1 نوفمبر 57 راه عاد في اسمه راه كاين تاعو 1 نوفمبر 57 الى هذا نجيبهم لك هذه تاع 1 نوفمبر 57 كي لا في الديسكور الى كايتو في ليكول دي كادر، بعدا في ليكول دي كادر هذيك هما، وهو هذا كيسمو. وكان واحد بالبشير كان انتربريت، كانوا هما هادو زوج اجتهدوا دو كوتي البشار en 58 مارس ولا مارس ابريل هذاك اجتهد. هذا ماتوا في دو كوتي البشار لا زون 8 ريجيون 1 هما ماتوا هادو زوج بصح واحد. الوغ دونك قال لك ايا هاد هنا لي باز تاع هنا تاع المارك ما يبقاوش لي باز، ماشي لي سونتر، هما كيسمو لي زيليمون تاع كل واحد باقيين في وجدة، في الرباط، في كذا، كل واحد لي ريزو باش يخدموا مع لي ريزو تاعهم، والاخرين لي ديريكسيون تاع دوكيومونطاسيون اي رونسينيومون، ديريكسيون تاع ديريكسيون دي كومونطاسيون اي رونسينيومون فيها، وديريكسيون تاع كونتر رونسينيومون دي بي سي ار عيطوا فيجيلونس، ديريكسيون فيجيلونس اي كونتر رونسينيومون. والاخرين عاود كلشي لي ترانسميسيون
les transmissions qu'elle fera à Kujiti, les chiffres, le chiffre كان عندنا هنا كنا كيسمى كنا باش مي كنا نخدموا هنا في وجدة direction de documentation et renseignement. Le chiffre, يجيب لنا كل صباح ولا toutes les 2 heures هذا كان واحد ان اجون بين لو سونتر شيفر بوحدو حتى واحد ما يشوفو ولا السونتر تاعنا عاود بوحدو حتى واحد ما يجي عندهم. قلت لك صاف 3 ولا 4 كوموندو رشيد كولونيل كولونيل لطفي واحد اخر ولا هذا هما اللي كانوا يجيو حتى واحد ما بيرسون. الوغ لو شيف حنا نعملو لاتيل عندنا كلشي اللي هما يديشيفريو ويعطونا كانوا جابوا لنا كايدورو يوسف افيك الريزو تاعو ان فرنسا وكلشي جابوا لنا كاع تاع ليتا ماجور هنا تاع وهران تاع الجزائر ولا تاع وهران باش حنا سيتي la division militaire qui s'occupait de ça. Pour déterminer فين راهي هذيك كيسمى واش وقع واش شحال هذا شحال من روتاسيون يعملوا شحال من كل شيء. هذيك لا ديفيزيون ميليتير هي اللي كانت تخدم لو بلوس. والاخرى هذيك ديفيزيون بوليتيك بون هذيك بوحدها هذيك تخدم البوليتيك. كل واحد عنده الترافاي تاعو. أو من تما قلت لك هذوك لو شيف هذوك كلشي هذوك مشاو كلشي حنا لي ديريكسيون مشينا لتريبولي. الوغ نفوتو بار كازا وكل واحد عنده فاليزة معمرة غير دوكيومون تاع كلشي تاع الألجيري تاع كازا مدريد روم. on passait la nuit لخاطر ما كانش كاين على غدوة تريبولي. alors c'était la base nationale de Tripoli تما فيها كلشي هذوك لي ديريكسيون تاع المال تما هذوك كلشي le MAC il préparait les réunions dans le conseil du gouvernement. هو يبريباري كل شيء هذا ويعطيهم كل شيء خاطر كل شيء لي رونسينيمون يجيو دو بارتو وهما أو من تما هذاك عندنا تما في تريبولي شحال هذاك بون هذاك سيتي ديو. من بعد مشينا بعد مشينا للمينيستير سوكوبي تما المينيستير كل واحد عنده المينيستير بون هذيك هذا. الوغ كل واحد عنده المينيستير كانت عنده ريزو. حنا كنا هذا تما سيتي l'administration تاع la DDR avec les directeurs généraux ou les directeurs adjoints. C'était le تاع le conseil constitutionnel ou les adjoints تما. alors هذا حنا notre s'occuper de Tunis, la Tunisie, ou tous 5. Un responsable, mais j'étais son adjoint, s'occuper de l'Europe, sans la France, l'Europe, la Suisse,
ايطالي لا فرنسا كانت وحدها هذاك الريزو تاعنا تاع تونس هذيك هي اللي تما و كنا باش هكذاك كان معنا بعد طمار الحميد ضياء النور كان هو كان يخدم معنا تما وعاود لي تونيزيان بغاو يقدوا Qu'est-ce qu'on a fait? On l'a évacué sur Rome. وجات هذيك هذيك تاع باش يمشيو لموسكو pour se perfectionner في l'enseignement وكل شيء وهذا. هو مشيت انا عنده باش pour faire le visa تاع la Russie. J'ai lu le Rome, j'ai pris son passeport et j'ai pris son passeport et la Suisse c'était après. C'est le Kishmouk. Là. l'Italie. Alors, il a laissé Mesquine 2 ou 3 jours. Il a dit qu'est-ce que je vais faire avec elle? J'ai aucun papier. الوطن ما تدخلش هو عندك ايوا هذيك عملنا له كيسمو تابي روج هذا التابي روج هما اللي يمشيو لموسكو pour se préparer هذا في renseignement كل واحد سيتي بليزيور كل شيء ماشي غير renseignement كل شيء في هذاك الديبي تاع هذيك كالاني هذيك تاع روم تما الور عاود وليت له عملت له هذا ومشاو كاينه تما حتى 62 alors 62 هذيك alors le 19 mars 62 bon هذاك avant le 19 mars 62 كانوا يجيبوا لنا كيسمو des stewards algériens. Et j'ai pour nous des renseignements. Ça fait qu'il faut amener des renseignements. Un livre, où il y a de telle page à telle page. Et avec un livre, on a une chose pour le récupérer. Et les renseignements, tu vois, sur quelle page, il y a une sorte d'épingle, il marque la lettre, il y a le message. واش كاين واش هذا كل شيء هذيك هي يجيبهم فرنسا يجيبهم هذا يجيبهم تما تونس بور زعما حنا وهذيك كيعيطوا تما دوك مينيستير تاع المال تما يعملوا الريونيون تاع الجي بي ار اللي كنت تما في تونس هذه هي 19 mars j'ai été opéré de l'hernie par professeur Haddam, professeur Haddam, qui est le ministre de la Santé, ministre des Habous. 19 mars, elle dit qu'il y a je connaissais personne, mais là, كل شيء هذا هم اللي عباوني
on avait une salle pour les opérer de غير الجنود. ما كانش تونسيان ولا هذا، غير الجنود. هذه تما 19 مارس. نقولوا احنا لا جوناس تاعنا اللي كنا هذاك الوقت 56 57 كانوا لا بلوبار عندهم 17 سنة. اللي صغير عنده 17 سنة كلشي سيتي دي زيتيديون، ولا كلشي ما كانش حتى واحد ما كان. ودخلوا ونفورمي كيسمو لا جوناس هذيك تاع هذاك الوقت. كنا احنا 70 واحد، كنا 70 واحد اللي فيهم هذا 25 عام، اللي كيسمو اللي كبير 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 ماشي كثر. وهذوك لي جون كل شيء ils ont participé à l'édification de l'Algérie combattante. ما حتى واحد. وهذوك الصغار كل شيء اللي دخلوا للجيش ويزون فورمي هذيك ليكول دي كادر، هذوك الاولين وفيهم هذوك 25 ولا ما عرفت 25 واحد، 35 وقيله. كنا 70 جون اللي الاول بدينا هذا ليكول دي كادر باش كنا فورمي لو مالك. هذيك لو مالك هما وهذوك 35 كل شيء مشاو للانتيريور دالجيري. اللي مشى يعني الصفراء، اللي مشى للبشار، اللي مشى للبيض، اللي مشى للمعسكر، اللي مشى لمسغادم، اللي مشى لعباس. كاينين بحال لي زيتيديون، بحال لي زيتيديون كيسمو des matheux du côté de Mostagana. C'était des lumières. كان عندهم 18 ans. ما عندهمش حتى 20 ans. كل شيء ماتوا هادو ماتوا. هادوك في 35 ماتوا عقيدة 20 ولا 25 في الجبل. هذيك ماشي ما باتوا هنا ولا شي حاجه. هادو تاعنا تاع ليكول دي كادر اون دور تاع لي ترانسميسيون. تاع هادوك لي ترانسميسيون ماتوا بزاف. ماتوا هذاك واحد بعدا مع واحد يالي المغنيه مات مع الكولونيل عميروش الله يرحمه، ومع حواس خاطر مشى هذاك. علاش هذا نعرفو فات علينا هذا يالي كانت عنده 18 ans. كان تاع لي ترانسميسيون. فات مشى مع حواس، كان مشى عند حواس لا ولاية سيس. من تما مشاو باش هذا مات معاهم في هذيك هاد لي جون. نتوما دروكا حنا نتوما لي جون واش نقول لكم؟ Il faut suivre ce qu'ils ont fait vos précédents jeunes. هذه هما اللي نطلب منكم باش ترفعوا الجزائر، ترفعوا هذا السمعة تاع الجزائر. منكم نتوما تجيب الجزائر، وان شاء الله نتوما اللي تكونوا من هاد الجزائر المشعل تاع كل شيء الجزائريين والافريقيه واوروبا وكل شيء، باش توريوهم باللي حنا لا جوناس الجيريان ما عندنا زعما ما نفتشوش على هذه ولا هذه، نفتشوا على مصلحه البلاد، ما نفتشوش على كيسمو المرتبه ولا شي حاجه.
بالخدمه تاعنا، بالخدمه تاع كيسمو تاعها، باش تكونوا نتوما الجوهدين، وانتوما اللي الجزائر تردوها كي كانت ان شاء الله.